يما لا، ما الحاجات دي اللي بتخلي طعم الاكل حلو. أكل عشان حلو. كده بقول لك دوقيه. بس جابت لنا المرض والله. وانت بتيجي من على الباب، فين الرز بتاعك ياما؟ انت كنت بتلهف لك طبقين رز قد كده وحلو ياما الرز بتاعك. دلوقتي رز بقى وحش. حلو دلوقتي طبيخ مراتك هو اللي بيبقى حلو، وطبيخ بقى وحش ومعجن. هو انا غلطت في حاجه؟ ما بقول لك دوقيه بس. كلي احسبيها اللي تعملها. طيب خليها تعمله. خلاص يلا. خليها خلاص. تعمله. طب معلش قوم انت اعملي وخلاص. والله العظيم ما انا عامله يا كلاب. روح لها بقى خليها تعمله لي، عشان هي بتعمل الاكل حلو. ماشي يلا. كده يا اما بتزعلي من اقل حاجه، مش عارف ليه. عشان انت بتنكر الخير. نكر الخير، نكر اكل امك. ليه يا اما ده كله؟ اكل امك عشان قلت لك دوقي اكلها. اكل امك بقى وحش على اخر الزمن. ماشي يا اما. زمن اخبر. خلاص يا اما، ليه ده كله؟